في تايلاند وفي بالي كي insister وكتبغيك تكويها صحه وصحه، وما بغيتش الشريفه، ما بغيتش، لا. كتكون دايزه في بصحة. الزنقه، كيشدو فيك في الزنقه، كتبقى شاده فيك. كتقول لك ندير لك مصيصه، بغيت ندير لك مصيصه، وبعدي مني، وانا جاي ندير ماساج ولا جاي باش تضربي لي مصيصه؟ واش تقلاوي يا صاحبي؟ عطيني اتساع. ما بغيتش اختي، انا بغيت غير ندلك مع مخي يمشي في حالي. انا طرات لي مرة وحده بقات مرات لي carré، وما كانتش هي بوحدها، كانوا اربعة ديال صحاباتها كيتناوبوا عليا. انا ما فهمتش، كل 20 دقيقة جاية عندي وحده، ها القصيره، ها اللي كرشه خارجه، اللي ما نعرف شنو. طلع لي الدم تماك، حلفت ما عمرني نعاود ندير انا هذاك الماساج مورا 11. مشي centre professionnel مستفين، كتدخل كتقادك مزيان pro، كتفرق على امك العظام، كتخلص، كتخرج بحالك. هذا هو الماساج. انا اخويا شوف، انايا عندي واحد السيد في مراكش كيجي هو و l'assistante ديالو، kiné، ماشي massage normal، kiné، ساعة ديال الماساج. شوف، ولكن انت عارف massage sportif، les articulations، اللعيبات، عرفتي؟ كيجي فاش كنحس براسي صافي وقفت، كنعيط له، كيجيبوا البياص، كيجي هو و l'assistante ديالو بنت. جربت ماساج في تايلاند شي 17 مره، ماساج في بالي وماساج في ماليزيا. احسن واحد كان هو ديال ماليزيا.